السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الأهلي القادمة مع فاركو في الدوري المصري الممتاز والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد تعادل فريق الأهلي مع فريق فيوتشر في المباراة السابقة بنتيجة هدف لكل فريق في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهات الجولة السابعة من بطولة الدوري المصري الممتاز، وسجل هدف الأهلي في هذه المباراة عن طريق اللاعب حسين الشحات. ويستعد فريق الأهلي بعد هذا التعادل لمواجهة فريق فاركو في المباراة القادمة، وذلك في إطار مواجهة الجولة الثامنة من بطولة الدوري المصري الممتاز. ويحتل فريق الأهلي المركز الأول في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 19 نقطة من 7 مباريات، فاز في 6 مباريات وتعادل في مباراة، بينما يحتل فريق فاركو المركز الثاني عشر في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 7 نقاط من 7 مباريات، فاز في مباراة وتعادل في 4 مباريات وهزم في مباراتين، ليكون الفارق 12 نقطة بينه وبين فريق الأهلي. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الثلاثاء الموافق 20 ديسمبر 2022، 20/12/2022 في تمام الساعة 5 مساء بتوقيت مصر والسودان وليبيا، 6 مساء بتوقيت السعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 7 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، 4 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد الجيش ببرج العرب، وسوف تنقل هذه المباراة عبر قناة اون تايم سبورت. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.